أعزائي مشاهدي هرم مصر، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، حيث بنك عودة ينفرد بعرض مستقبل الخدمات المصرفية. فلأول مرة في مصر بنك عودة يمكن عملائه من طلب الحصول على خدمات ومنتجات البنك في خصوصية تامة من خلال التواصل بالصوت والصورة. فإلى ذلك المؤتمر أهلا بكم. خاصة بالنسبة لبنك عودة. والمناسبة الحقيقة من حيث التوقيت بتتوافق أيضا مع قرب بداية العام العاشر من عمر البنك في السوق المصري. يعني في نهاية الربع الأولاني من سنة 16 يبقى بنك عودة أتم 10 سنوات في السوق المصري. الحقيقة طول السنوات العشرة اللي فاتت كان محور اهتمامنا وتفكيرنا وسياساتنا واستراتيجياتنا هو العميل. حاولنا بقدر الإمكان ولا زلنا بنحاول إنه تجربة عملائنا معانا، تجربتهم المصرفية ومعاملاتهم معانا تبقى سهلة ودقيقة وفعالة وجاذبة في نفس الوقت. علشان نوصل لتحقيق هذه الجملة الوسيطة هناك أمور كتيرة جدا داخل المطبخ بنشتغل عليها كلها خاصة بعملائنا. يعني مثلا أول حاجة إن إحنا بنحدد بطريقة دقيقة جدا مين هم العملاء اللي البنك بيستهدفهم، وهؤلاء العملاء بينتموا إلى أي شرايح من الشرايح اللي موجودة في السوق المصري. وإحنا بنعمل هذا الكلام ما بنعتمدش على اجتهاداتنا، بنعتمد أساساً على بحوث السوق، وعندنا إدارة متخصصة وقوية جدا في بحوث السوق، وأيضاً بتشترك في هذه البحوث الشركات الكبرى المتخصصة في بحوث السوق في جمهورية مصر العربية. لما بنحدد العملاء بنحاول احنا كمان كبنك وكموظفين لحد اصغر موظف نبذل مجهود ونتعلم ايه هي انشطه العميل. كل شريحه من دول نفهم ايه هي الانشطه بتاعتها، وبالتالي ايه هي احتياجاتها، ومن هنا نبتدي نفكر في ايه هي المنتجات اللي ننزلها لهؤلاء العملاء، سواء منتجات هم النهارده محتاجين لها او حكم عملهم وتصورنا لمستقبل عملهم ممكن يحتاجوا لها بعد ذلك. ايضا بنهتم بمستوى الخدمه، لان كل شريحه من هذه الشرائح بتبقى متوقعه من بنكها مستوى خدمه معين. فده جانب اخر بنهتم به جدا. الحاجه الاخيره في هذه المجموعه هو ازاي نوصل للعملاء. ونوصل للعملاء هناك طرق متعددة للوصول إلى العميل. المهم إن إحنا نوصل للعميل بالطريقة اللي هو بيفضلها. وأيضا من هنا بحوث السوق بتورينا في كل من هذه الشرايح، سواء شرايح يعني العليا، سواء من الشرايح المختلفة، سواء من الشرايح حسب اللايف سايكل والفئات العمريه. كل شريحه من دول بتفضل انه بنكها يوصل لها ازاي. والنقطه دي بالذات اللي هي نقطه طريقه الوصول الى العملاء هي محور اجتماعنا النهارده، وهي محور الكلمه بتاعتي النهارده. طرق الوصول للعملاء في السنوات الاخيره شهدت تطور كبير جدا. الفروع بمعناها التقليدي لا زالت لها الأهمية النسبية، لا تزال لها الأهمية النسبية حتى في الخارج مش بس في مصر. ولكن إلى جانب ده وبطريقة موازية ليها ظهرت عدة وسائل متزايدة الأهمية للوصول إلى العملاء. من أول المراكز الاتصال الهاتفي الكول سنتر، من أول الصرافات الآلية اللي النهارده دخلت عليها خدمات كتيرة بتتعمل من خلالها،
إلى الإنترنت إلى ما يسمى بعد كده بوسائل الاتصال البديلة، ودي بتلقى إقبال كبير جدا وبمعدلات متضاعفة. طبعا بتشمل الهواتف الذكية، الموبايل، إنترنت، الرسائل النصية، SMS، وقنوات التواصل الاجتماعي بالصوت وبالصورة. احنا كمان كعودة الحقيقة بنهتم جدا بتنويع مصادر وصولنا إلى العملاء. لأسباب كثيرة، يمكن أهمها 3 أسباب في ذهني. السبب الأولاني إنه مجموعة بنك عودي على مستوى العالم ملتزمة تجاه عملائها، تجاه الأسواق اللي هي بتشتغل فيها، إنها تدخل وتستحدث آخر ما بتصل إليه التكنولوجيا الحديثة من وسائل الوصول إلى العملاء. وطبعا في مقدمتها السوق المصري. السبب الثاني زي اللي اشرت لحضراتكم اليه قبل كده، انه احنا بنحاول نصل بالطريقه اللي العملاء عايزينها. الشرايح المختلفه، مين منهم عايز يوصل عن طريق فرع، مين منهم عايز يوصل عن طريق الوسائل البديله. السبب الثالث وهو ايضا مهم، انه 60% من 90 مليون مصري، وكل سنه وانتم طيبين، اتمينا 90 مليون من كام يوم، 60% منهم من الشباب. والشباب بطبيعته بيتقن وبيفضل الوسائل الإلكترونية. والشباب النهارده يمثلوا شريحة مستهدفة من ضمن شرايح اللي بيستهدفها بنك عودة. لكن ده النهارده، بكره خلال 10 سنوات هؤلاء الشباب هيبقوا هم الأغلبية العظمى من قاعدة عملاء البنك. وبالتالي من دلوقتي ومن هنا بنهتم بكل ما هو حديث. للأسباب دي جميعا ومجتمعة قررنا الحقيقة إن احنا ندخل أول جهاز من طراز نوفو كوسيلة للوصول إلى عملاء البنك. الجهاز فيه خصائص كثيرة جدا، زملائي من الأجزاء المصرفية هيتكلموا عليها، ولكن اللي أحب أتوقف عنده إن هو جهاز يضمن الاتصال والتواصل مع العميل. فبمعنى إنه بيوفر البعد البشري في التواصل مع العميل من خلال الاتصال التكنولوجي بالصوت وبالصورة. هذا الجهاز بيمثل آخر التقنيات اللي نازلة في الأسواق العالمية، وهو يدخل السوق المصرية لأول مرة. هذا الجهاز بيوفر مزايا عديدة جدا. أولا بيقوم على الاتصال المباشر والتفاعل الفوري بين العميل وموظف البنك من خلال شاشات الفيديو كونفرنس. بيوفر ايضا للعميل اعلى مستويات الامان وهو بيشتغل وبيطلب وبيعمل معاملاته مع البنك زي ما بتوفرها الفروع العميل. ايضا الجهاز بيتيح للعميل انه يطلع على جميع منتجات البنك وعلى جميع خدمات البنك، وان يدير حوار مع موظف البنك من خلال هذا الجهاز عشان يعرف شروطها من خلال الشاشات التفاعليه. ايضا بيتيح لعميل البنك انه يفتح حسابات جديده، يجري تحويلات، يربط ودايع، يربط شهادات، يطلب قروض الى اخره. حتى في مجال القروض ايضا يقدر يعمل سيموليشن او سيناريوهات. مثلا في قروض السيارات ممكن ان هو يبتدي يحط مبلغ العربيه ويشوف الشروط هتبقى ايه والاقساط تبقى ايه، او يحط المبلغ اللي هو قال يدفعه وتطلع له انواع العربيات والاقساط نفسهم. ففي حوار دائم من خلال هذا الجهاز، وده اللي بقوله انه ما هوش مجرد وسيله زي ما يرتبط بالانترنت ان العميل قاعد على الحاسب الآلي والجهاز بيرد عليه. ايضا العميل بيقدر يستعلم، بيقدر يدي تعليمات خاصه بمدار شركاته، وبيغير تعليمات خاصه بحسابه وعناوينه الى اخره. بيقدر يشترك في خدمات البنك عودة بالانترنت البنكي. بيقدر يتعرف على اقرب فرع له او اقرب ATM.
يقدر يقدم مقترحات للبنك او طلبات من البنك، ايه اللي هو شايف ان البنك مفروض علشان يخدمه احسن، يقدم له منتج جديد او منتج مختلف في حاجه معينه. في هذا المعنى الحقيقه الجهاز اللي احنا بندخله الى السوق المصريه كبنك عودي النهارده ولاول مره هو جهاز عالي التقنيه جدا، ولكنه ليس فقط جهاز اتصال، هو جهاز تواصل مع العميل من خلال فنيات وتقنيات الاتصال الحديثه. دخوله لأول مرة في مصر بيحقق البنك عودة عدة مزايا نسبية. أولاً بيعزز صورة إحنا حريصين عليها في شغلنا، إنه بنك عودة يبقى بنك عصري، ليس بنك من الماضي، ولكن بنك ينتمي أكثر إلى المستقبل. أيضاً بيوفر لعملائه وسيلة سهلة للاتصال. كلنا بلا استثناء بغض النظر عن الأديان اللي بننتمي إليها دايما بنشعر برهبة شوية في التعامل مع ما هو حديث تكنولوجيا. الجهاز في غاية السهولة في الاستخدام للاتصال ولإجراء الحوار مع البنك. طبعا أحد المزايا المهمة للجهاز واللي بتدينا ميزة نسبية في السوق إنه بيجنب العميل إنه ينزل إلى الفرع. الفروع بتشتغل من 9 ل 5 مع الزحمة اللي في القاهرة، مع الزحمة اللي في اسكندرية، مع الزحمة اللي في المحافظات كلها. هذا الجهاز إن شاء الله لما نبدأ في نشره في كل الفروع هيشتغل من 9 ل 9، بمعنى إن العميل يقدر يروح في أي وقت هو فاضي فيه الصبح أو بالليل ويعمل معاملاته المصرفية مع العميل. إن شاء الله في المستقبل يشتغل 24 ساعة. في الختام أحب أقول لحضراتكم في إيجاز شديد جدا إنه البنك عودة اللي كبر من ميزانية إجمالي وصولها 350 مليون جنيه عند الاستحواذ إلى 38 مليار جنيه في 30/9/2015، أي في أقل من 10 سنوات، ما كانش ممكن يحقق هذا النجاح رضا عملائه وثقة عملائه. والحاجة الثانية الحقيقة مقدرة والجهد الفني اللي بيبذله الموظفين في هذه المؤسسة. ثم أخيرا اقتناع المساهمين بتوع هذا البنك بالسوق المصري. اقتناع أكيد، واقتناع بالنسبة هم مقتنعين بمستقبل السوق المصرية ومستقبل الاقتصاد الوطني المصري. وبدليل أبسط حاجة إن إحنا النهارده إذا كان رأس مالنا 2 مليار جنيه فمعظمه جاي بعد رأس المال المبدئي اللي اتحط في الأول عند الاستحواذ، كله بيزيد بكل أرباح البنك. مساهمين هذا البنك ما بيحولوش أرباحهم من الخارج، ولكن بيستوطنوها ليزيدوا ويرفعوا من رأس مال البنك، وبالتالي يرفعوا من قدرته على الإقراض وعلى النشاط في داخل السوق المصري. أنا أشكر حضراتكم لمجيئكم وهدي لزملائي الفرصة. إحنا كل واحد فينا التزم ب10 دقايق، أنا خدت 11 دقيقة، يعني بحب إن أنا 10% انحراف سلبي مش مشكلة. بس الأول نبص بصة على تدي فكرة عن الجهاز أعتقد في خلال دقايق صغيرة. بل وإدارة حساباتهم والتواصل المباشر والغير المباشر مع مسؤولي خدمة العملاء بالصوت والصورة على مدار العام. بتعتمد تلك الخدمة زي ما تفضل حاتم بيه وشرح على أفضل الحلول التكنولوجية والتحول الإلكتروني للخدمات المصرفية وتقديم حلول بنكية بشكل سريع وسهل يتواكب مع التقدم التكنولوجي الهائل اللي بيشهده السوق المصرفي في العالم وليس في مصر بس، وتحديدا في قطاع التجزئة اللي بيستحوذ على الغالبية العظمى من عدد العملاء في القطاع المصرفي. إن قيام بنك عودة بالاستثمار في هذه الخدمة للعملاء
بيكمن تحديدا في تسهيل إدارتهم لأنشطتهم المصرفية بشكل خاص، والتواصل الدائم مع البنك ليس في مواعيد العمل الرسمية ولكن في المواعيد الأخرى بعد مواعيد العمل. وهو بشكل عام أداة متطورة نحرص عليها جميعا لتوسيع قاعدة الشمول المالي واجتذاب عملاء جدد للتعامل مع السوق المصرفي بطريقة تكنولوجية وسهلة توفر عناء الوقت والجهد. إن بنك عودة بمكانته الرائدة ليس فقط في السوق المصري بل في المنطقة المحيطة بنا التي تعمل فيها المجموعة الأم بيسعى دائما على خدمة العملاء وملاحقة التطور التكنولوجي الهائل والتي هي أساس التنمية الاقتصادية ومن ثم تقدم الدولة. البنك دائما هنا في مصر هو شريك الأعمال والداعم للعميل لتوسيع حجم نشاطه وأعماله من تقوية مركزه التنافسي. فكلما تفاعل العميل مع البنك، والنهارده احنا بندشن احد ادوات التفاعل، كلما تفهم البنك لطلباته ورغباته وسعى الى ايجادها وتنميتها. وهذا التطبيق الذي نعلن عنه اليوم هو احد اليات هذا التفاعل المرجو وبما يعود بالنفع والمميزات على كافه الشركاء المتعاملين. ومن هنا فانا اشكر كل عملاء بنك عودة في مصر، كونهم عملاء دائما بنفخر بهم ونقدم لهم الخدمة الجديدة المتطورة والتي نسعى أن تلبي متطلباتهم. وهي أيضا دعوة لغير عملاء بنك عودة للانضمام إلى مصرفنا والتمتع بالخدمات المختلفة والتي نعدهم بأنها لن تتوقف عند حد معين وستكون دائما متطورة وفعالة لتلبية احتياجاتهم وتطلعاتهم، حيث أن شعارنا المستمر دائما هو أننا نشرف خدمة العملاء. انتهز هذه الفرصة لأعلن لحضراتكم أننا لن نتوقف عن خدمة العملاء ولن نتوقف على مخاطبة كل الشرائح، ومن هنا دائما وأبدا نشتغل على ما هو جديد. وإن شاء الله في القريب العاجل سيكون هناك تطورات وأنشطة ومنتجات جديدة لا تخص فقط منتجات التجزئة التي نستطيع أن نقول نحن متفردين أو متميزين فيها إلى حد ما، ولكننا بندرس كل احتياجات المجتمع. وبإذن الله هيكون هناك تركيز كبير الفترة القادمة على قطاع المشروعات الصغيرة والمتوسطة في نطاق التعريف الذي أخرجه البنك المركزي، وسيكون هناك منتجات كثيرة تخاطب كل الشرائح التي تم تحديدها، وسيكون هو نموذج قائم على إدارة العلاقة وليس على التمويل فقط، حيث أن إدارة العلاقة بتخلق التفاعل الإيجابي بين العملاء وبين البنك، ويستطيع البنك أن يحدد العلاقة مع العميل ويحدد احتياجاته المالية. كل هذا الجهد الذي يبذل وراءه شركاء وراءه عاملون في البنك نفخر دائما بهم، دائما يعني يجدون ويجيدون دائما في إخراج كل شيء بما هو جديد بتقنية وباحترافية كبيرة. لدينا عملاء نثق دائما في قدراتهم وثقتهم في البنك على التوسع وإدارة العلاقة على الجانبي الميزانية، على مستوى الودائع وعلى مستوى القروض والتسهيلات. وأيضا مالك أو لهذا البنك في مصر وهي المجموعة الأم في بنك عودة، والتي تحرص دائما وأبدا على تدعيم البنك. ويمكن في الفترات السابقة وبما رأيناه من تحديات في السوق المصرفية من نتيجة نقص العملات الأجنبية ومحاولات تدبير احتياجات العملاء، فقد دعمت المجموعة في مصر المجموعة الأم في بيروت في مصر بالكثير من الحصيلات من العملات الأجنبية لتساعدنا على ضخها في السوق المصري. ورأينا أنه قد تم التدعيم بأكثر من 150 مليون دولار خلال الفترة السابقة. وأيضا في الغد سنعلن عن زيادة رأس مال البنك لتدعيم قاعدته الرأسمالية، وأيضا على الربع الأول من العام الجديد سيكون هناك إضافة أخرى. هذا بيعكس ثقة المجموعة في السوق المصرفي في الوقت الذي نعلم جميعا أنه يعاني من عثرات اقتصادية، ولكنهم ثقة في العاملين في البنك وفي إدارته وفي السوق المصرفي بصفة عامة فإنهم يقدمون إلينا كل جديد. وكما ذكر السيد رئيس مجلس الإدارة فإن كافة الأرباح التي يحققها البنك على 10 سنوات تحتجز لتدعيم القاعدة الرأسمالية، وهذا يعكس الثقة التي توليها المجموعة ليس فقط لجني الأرباح ولكن لتكبير حجم البنك وتدعيم قاعدته الرأسمالية وزيادة أنشطته.
فاحنا بنشكر المجموعه على هذا الدعم ثقه فيها في الاقتصاد المصري وفي السوق المصري الواعد، وكما تمت الاشاره الى 90 مليون الذين يعني حجم السوق المصرفي النهارده، وبالمقارنه بعدد المتعاملين مع البنوك نجد انه قصير، ولكن سنحاول الفتره القادمه جاهدين ان احنا نزيد من حجم عدد العملاء المتعاملون مع البنك، وهذا سيؤدي الى نتيجه ايجابيه ترفع عن قيمه البنك وقيمه السوق والاقتصاد بصفه عامه. ايضا هناك الجديد سيقدم على مجال الصرافه الاسلاميه، ونجد ان هذا المنتج مطلوب وبقوه في كثير من الاماكن، فنحن الان بنعكف على اخراج الكثير من المنتجات التي ستخرج الى السوق في بدايه العام الجديد، بما له من خدمه ستكون متميزه على كافه المنتجات، وسنعمل جاهدين على ان نصل الى عملائنا في الاماكن التي يتواجدون فيها. ايضا التوسع في الفروع، هناك خطه ان شاء الله هتكون كبيره للتوسع في الفروع، ليس فقط في القاهره او الاسكندريه والمدن الكبيره، ولكن ستكون ايضا في المحافظات او المدن الغير متواجدين فيها، لان احنا نريد ان نصل الى العملاء بكل الطرق. الفروع لا يمكن الاستغناء عنها مهما تطورت التطورات التكنولوجيه في السوق المصرفي، ولكن التنوع في قنوات الاتصال مع العملاء هو هدفنا ان شاء الله في السنوات القادمه. اشكر حضراتكم على تواجدكم اليوم، وتمنياتي للجميع بالتوفيق ولبلدنا ان شاء الله مصر بالتقدم والازدهار. شكرا جزيلا. والذي تم استحداثه لتلبية احتياجات عملائنا من منتجات وخدمات متنوعة وبصورة مبتكرة وجديدة، وأعتقد إن هي ملهاش مثيل آخر في السوق المصرفي. بما أن مشروع اللوجو أنا مش هدخل في تفاصيله، إنما بما أنه هو إحدى نتائج مشروعات التطوير في بنك عودة، وبالتالي لازم الحديث على مشروعات التطوير بشكل عام. بداية أدرك بنك عودة أهمية مشروعات التطوير منذ بداية نشاطه في السوق المصرفي المصري منذ عام 2006، كما أدرك أهمية الاستثمار في تلك المشروعات، قناعة منهم أنها إحدى العناصر الأساسية التي تساعد على تحقيق أهداف البنك الاستراتيجية. إن قناعتنا في بنك عودة بأهمية التطوير المستمر في كل ما نقوم به والذي أدى لتحقيق معدلات النمو غير المسبوقة في السوق المصرفي على كافة وجميع الأصعدة خلال الفترة الماضية، والتي نأمل أن تستمر في المستقبل القريب. هنا أحب ألقي الضوء على بعض مشروعات التطوير الحالية المرتبطة بالخطة الاستراتيجية بتاعت البنك 2015-2018. كان طبيعي في البداية إن احنا نحدد أهدافنا الاستراتيجية، ثم تحديد إيه مشروعات التطوير المطلوبة وتحقيق تلك الأهداف، وتحديد التوقيتات الزمنية المتوقعة للتنفيذ والاستثمارات التقديرية المطلوبة لتلك الاستثمارات. بناء عليه ونتيجة قناعة مجلس الإدارة تم رصد مبلغ حوالي 30 مليون دولار أمريكي موزعة على عدد 8 مشروعات رئيسية، بدأ أولها في نهاية عام 2014 والمنتظر أن ينتهي آخرها إن شاء الله في منتصف عام 2017. في سبيل هذا استعان البنك وأكبر الشركات العالمية المتخصصة كل في مجاله، بعضهم معروف في السوق المصري وبعضهم غير معروف في السوق المصري، كما استعان بإحدى أكبر الشركات أو كبرى الشركات المتخصصة في مجال إدارة المشروعات الضخمة والمتعددة، وهي شركة ديلويت العالمية للاستشارات المالية، ضمان لنجاح تلك المشروعات. في الحقيقة مشروعات التطوير لا تنحصر فقط في التطوير التكنولوجي، لأنه ليس هدف في حد ذاته، ولكنه وسيلة لتحقيق الهدف الأهم وهو التميز والتفوق في كل ما نقوم به وما نستطيع تقديمه للعملاء. وفي عجالة حدي بس الإطار العام لتلك المشروعات أوضحها بشكل بسيط.
عشان نبدأ مشروعات التطوير كان لازم نطور البنية التحتية التكنولوجية بأحدث الأجهزة حتى تتماشى مع الأنظمة والتطبيقات الحديثة التي يسعى البنك في وجودها. كان تاني أهم المشروعات بناء قاعدة معلومات قوية شاملة وغنية مع توفير الأدوات التحليلية اللازمة والتي تساعد على اتخاذ القرارات اللازمة في التوقيت المناسب وبالشكل السليم. كان لازم بعد كده نبص ازاي نطور خدمات الاتصال الحالية الموجودة سواء فروع البنك وده تطويرها بشكل دائم ومستمر. الصرافات الآلية على سبيل المثال كانت في الأول بتقبل بس سحب نقدي، بقى فيها إيداع نقدي، بقى فيها كمان إيداع شيكات، وفي مراحل أخرى متقدمة هنعلن عنها في وقتها إن شاء الله. تطوير مركز الاتصالات أو كول سنتر ده برضه بشكل دائم، لأن وصلنا للمرحلة الحالية أو المرحلة اللي بيسموها ديجيتاليزيشن. أنا حقيقي مش لاقي لها لغاية دلوقتي ترجمة باللغة العربية، إنما هي بعض الوسائل منها الإنترنت ومنها الموبايل بانكينج. الإنترنت بنك عودة عنده النهارده الإنترنت حوالي 5 سنين بمجموعة من الوظائف بتخدم العميل من خلالها، إنما تم إضافة مجموعة أخرى من الوظائف تمكن العميل من هو يؤدي خدمات أكثر والحصول على المنتجات بشكل أسهل من خلال الإنترنت. ثم ننتقل بعد كده على الموبايل بانكينج وهي مجموعة من التطبيقات اللي هتبقى على الموبايل بانكينج أو أي ديفايس آخر في إيد العميل سواء ايباد أو أي حاجة في المستقبل لسه ما نعرفش عنها أي حاجة واضحة حتى الآن. ودي بتساعد العميل ان هو يحصل على خدمات منتجات البنك في المكان والزمان اللي بيحدده دون الحاجه حتى ان هو يكلم كول سنتر او يقول له يستنى دقيقه او دقيقتين عقبال ما يرد عليه. من موبايله وهو قاعد في اي مكان هيدخل على البنك ويؤدي كل الوظائف او الخدمات اللي يرغب فيها. كان لازم يصاحب مشروعات التطوير المتعلقة بالبنية التحتية وبين قنوات الاتصال مشروع تطوير في نظم التشغيل وإجراءات العمل لضمان سرعة ودقة تقديم الخدمات والمنتجات المختلفة للعميل وتميز بدون أي تدخل بشري. يتبقى آخر مشروع موجود عندنا وهو يتعلق بتطوير النظم الرقابية. مفيش شك النهارده مع استخدامات الانترنت والموبايل موضوع الرقابه ووجود وسائل امنه كان من اهم الكونسيرنز او الهواجس اللي بتقابلنا عشان نغطي اكبر قدر ممكن من المخاطر اللي تتعرض لها العميل او البنك. وفي سبيل كده تم استحداث نظم آلية حديثة متطورة تواجه المتغيرات الجديدة في نظم أداء العمل تضمن الوسيلة الآمنة لتنفيذ العمليات المصرفية بالشكل الذي يرضاه جميع الأطراف ذات العلاقة بداية من العميل ونهاية من متطلبات الجهات الرقابية. تختم كلمتي القصيرة أحب أؤكد على إيماننا الكامل في بنك عودة بأهمية ضرورة الاستثمار في مشروعات التطوير بصفة دائمة ومستمرة، لأن التطوير لا يقف عند حد معين. كأحد أهم الوسائل للحفاظ على مكانتنا الحالية بين البنوك وتحقيق أمالنا وطموحاتنا المستقبلية لاحتلال مكانة أفضل والتقدم الدائم إلى الأمام. شكرا لحسن استماعكم. أعزائي مشاهدي قناة هرم مصر، كنا معكم في مؤتمر لبنك عودة، حيث ينفرد بنك عودة بعرض مستقبل الخدمات المصرفية ويمكن عملائه من طلب الحصول على خدمات ومنتجات البنك في خصوصية تامة من خلال التواصل بالصوت والصورة، حيث استمعنا إلى السيد حاتم صادق رئيس مجلس الإدارة وأعضاء مجلس الإدارة عن هذا المؤتمر. كنا معكم وشكرا وإلى اللقاء.